خلال الانضمام إلى صفحاتنا IRHUHURR حوار حر لكي تكون على علم بالأحداث وعلى اتصال بالأصدقاء. العاشرة صباحا حسب توقيت بغداد. أهلا بكم إلى إذاعة العراق الحر. تغطية لآخر المستجدات والأحداث، متابعة لأهم التطورات. إذاعة العراق الحر، أن تسمع الحقيقة. مستمعي إذاعة العراق الحر الكرام، أهلا ومرحبا بكم إلى بثنا لهذا اليوم الذي ترافقكم فيه المخرج والمنتج أمان العواودة، وأيضا المخرج والمنتج ميخائيل زدنك وأنا هاشم علمندي. نرحب بكم إلى هذه الجولة على تقاريرنا من آخر المستجدات الأمنية في عموم البلاد، ومعلومات جديدة عن مقتل 52 سجينا في سجن الوحدة ببعقوبة غير ما قدمته القوات الأمنية من تفسير، وردود الفعل الإقليمية والدولية حول الأوضاع الأمنية في العراق، خاصة خطاب الرئيس الأمريكي باراك أوباما الخميس الذي قال فيه إنه سيرسل عددا محدودا من الخبراء والمستشارين العسكريين لتقييم الوضع وتقديم المشورة للقوات العراقية. والتقارير الدولية تؤكد أن الأطفال هم الضحية الأكبر جراء تدهور الوضع الأمني في العراق وفي الموصل بشكل خاص بسبب المواطنين الجماعي منها، ومتابعة للضغوط التي مارستها الحكومة الاتحادية على كل من الأردن ومصر لغلق فضائيتين ناقدتين لها. ونادي الشرطة يفوز بدرع الدوري حتى قبل انتهاء الدوري في البلاد. في ختام الساعة نستمع إلى عدد من البرامج الأسبوعية مثل نوافذ مفتوحة وحوارات